Bonjour les économistes, غنكملوا الشابيتر ديالنا الريغولاريزاسيون دي برودوي ايشال. اللي يلا غادي يشوف الفيديو الثاني راه كاين الفيديو اللي قبل اللي شرحنا فيه الديتاي ديال هادشي. دابا غادي نبداو التمرين ديالنا. كنا وصلنا ليكزارسيس نيميرو 5. اول حاجه غادي نبداو دابا غادي يعطينا كاع لي زوبيراسيون ديال لي شارج ابي اللي يقدروا من المحتمل يتحطوا عندنا. قال لك ليفريزون دو مارشانديز دو فورنيسور كامل، يعني كمال صفة السلعة. قال لك هنا دا مونطون ديال 1200 تي تي سي، يعني حتى لهنا كيبان لنا كلشي باقي كلير مزيان. ولكن اش قال لك فاكتور نو اونكور بارفيني، يعني لا فاكتور باقا ما جاتنيش. يعني شكون اللي داوي عندنا في هذا الكا، كليون ولا فورنيسور؟ غتقولوا لي كليون باقا ما جاتوش لا فاكتور. ردوا معايا البال مزيان، ما جاتش لا فاكتور واش غادي يخلصوا؟ لا ما غاديش يخلص. ولكن السلعه واش جات؟ جات. يعني اش غادي يكونوا عندنا في لي زيكليسيو؟ غادي نجيو هنايا ليكزارسيس نيميرو 5 اللي عطينا هنايا. اول حاجه غادي نبداو بها، عطينا السلعه يعني جات عندنا لاشا ديالاش ديال المارشانديز عادي. اش قلنا مع لاشا؟ دائما كتكون ايتا اوتر كون ديبيتور اللي عندنا هنا. العكس ديالها اش غادي يكون عندنا؟ من عند من كنتسناو تجينا لا فاكتور من عند الفورنيسور، غتكون فورنيسور فاكتور نو بارفيني، يعني باقا ما جاتناش. نسدو لي كليسور يعني غتكون شارج ابي. دابا كيبقاو خاصنا لي فالور. لي فالور شحال؟ عطاونا 1200 درهم تي تي سي و تي في 20%. يعني التي تي سي دائما كيكون عندنا هنا 1200 تي تي سي، وعطاونا التي في هي 200، يعني 1200 موان 200 عتعطينا 1000. هايا بقاو لينا لي نوميرو ديال لي كون. لاشا دائما 61 11، هنا 34 58، هنا 44 17. لا دات كيكون لو 31 12 2001. الريغولاريزاسيون ديال لي شارج اولا شارج ا بي. مازال حنا دوزنا لي كليسور الاولى اللي عندنا. دابا غادي نشوفوا واحد لي كليسور الثانيه. قال ان ريسور، يعني الريسور هما سون دي ريدكسيون، يعني تخفيضات على قبل سور فونت دو مارشانديز بروميس ان كليون رشيد. يعني هنايا شنو هذا؟ باش نعطيو واحد الكليون رشيد واحد التخفيضات. دا مونطون ديال شحال؟ 180 درهم تي تي سي. لا فاكتور افوار نون اونكور ايتابلير. مزيان، شكون اللي باقي ما صاوبش لا فاكتور؟ اللي باقي ما صاوبهاش هو الفورنيسور. كي اللي غادي يقول لي اش قرب لينا لا فاكتور ديال الفورنيسور في لي شارج. مزيان، باش نشرحوا اكثر هنايا غادي نجي وغادي ننزل لتحت هنايا وغادي نشرح لكم لا فاكتور افوار. لا فاكتور افوار غتنقسم على دو بارتي. كاينه لا فاكتور افوار عند الفورنيسور وكاينه لا فاكتور افوار عند الكليان. لا فاكتور افوار عند الفورنيسور دائما غتسمع واحد الكلمه كيقول لك ايتابلير، يعني يلا غادي يصاوبها. وفيما تسمعوا كليون كيقول لك نون بارفيني، يعني باقا ما جاتوش. يعني راه هادي عندها غولاسيون مع هادي. الا ما صاوبهاش هذا واش غتجي لهذا؟ لا ما غادي. لا صاوبها راه غادي يعطيها لهذا، الا ما صاوبهاش راه غادي يبقى يتسنى هذا. دابا المشكل ديالنا شنو هي لا فاكتور افوار؟ لا فاكتور افوار هي الغوتور ديال واحد البرودوي اكس ولا واحد المارشانديز، اولا واحد الكوريكسيون ديالات لا فاكتور دواء. يعني لا فاكتور دواء كنصحوها. يعني باش ما نطولش عليكم، لا فاكتور الا كانت عند الفورنيسور كيكونوا دائما لي زيكليسور على هادشي. الفورنيسور غادي يكونوا عندو اول حاجه الفورنيسور غتكون عندو لي تروازير اكوردي بار لونتربريز. بار لونتربريز. هنايا غتكون معاها ايتا اوتر كونت كريديتور. وهنا اش غادي يكونوا عندنا؟ سهله، غتكون عندنا لي تروازير اكوردي افوار ا ايتابلير، يعني يلا غادي نصاوبوها. مازال كيبقاو خاصنا لي فالور. هنا كيكون مونطون تي تي سي، هنا الاورتاك
وهنا TVA، يعني الأور تاكس بلس TVA est égal TTC. هادي في الكا ديال ديال عند فورنيسور. غنشوفو في الكا عند من؟ عند الكليون كتكون عنده العكس ديال هادي، يعني غادي يكونوا عند الكليون كتكون عنده لي 3 زير اوبتيني ديال لي 3 زير اوبتيني سور l'achat ديال كونسومي ماتيير اي فورنيتور. وهنا غادي يكونوا عندنا ايتا اوتر كونت ديبيتور. الا بغيتو تفهموا هادشي غتمشيو تلقاو التفصيل ديالها في الفاكتوراسيون، غادي يبان لكم مزيان هادشي. هنايا غادي يكونوا عندنا دائما لي 3 زير obtenu avoir non encore reçu. يعني اللي شرحت لكم قبيله هذا باقي ما صوباش يعني ايطابلير، وهذا باقي ما توصل بهاش يعني نون روسي. كتدخل الاورتاكس هنا عندنا تي في الاورتاكس بلس تي في كيعطينا تي تي سي. داكوغ فاهمين؟ هذه هي في الكا ديال لافوار. دابا غادي نشوفوا حنا فين الا غنحتاجها. جاو هنا قال لك لا فاكتور افوار نون اونكور établir. Non encore établir اللي غتكون عندنا ديال الفورنيسور. والفورنيسور كي اللي غادي يتسائل دابا غادي يقول لي لا راه الفورنيسور راه برودوي وهذه راه هي شار. وصحيح، ولكن اجيو دابا نفهمو اكثر هنايا. كنرسمو واحد ليكزارسيس هنايا. دابا عندنا الفورنيسور وعندنا الكليان. دابا الفورنيسور اللي غادي يبيع كيكون هو البرودوي، واللي غادي يرد اللي غادي يشري اللي هو الكليان. تخيل معايا هاد الكليان ما عجباتو السلعه، شدها وغادي يردها للفورنيسور. يعني وانا غادي يرد الفورنيسور في البدايه كانت عندنا هذه لا فاكتور غدوه، ومن يطرات الغوتور غتولي عندي لا فاكتور افوار. يعني الفورنيسور من رجعتو السلعه اش خاصو يدير؟ خاصو يرد الفلوس للكليان. مهما غادي يرد الفلوس غادي يولي هو شارج، والكليون غادي يدخلوا الفلوس يعني هو برودوي. هادشي علاش كيتقلبوا عندنا هنا كنلقاو لا فاكتور ديال الفورنيسور، كنلقاو لا فاكتور افوار ديال الفورنيسور كنلقاوها شارج، ولا فاكتور ديال الكليون كنلقاوها في البرودوي اغوسيفوار. هذا هو المغزى ديال هادشي كامل عندنا. دابا نرجعو التمرين ديالنا هنا نكملو. التمرين اش عطينا هنا؟ عطينا اول حاجه قال لك لا فاكتور ا ايطابلير. يعني شكون اللي يداوي عندنا هنا؟ اللي يداوي عندنا هو الفورنيسور. غادي يكونوا عنده لي 3 زير اكوردي بار لونتربريز. هيا بار لونتربريز غتكون معها دائما ايتا اوتر كونت كريديتور. عقلوا معايا مزيان. هنا غادي يكونوا لي 3 زير اكوردي افوار ا établir. يعني يلا غادي نصوبها. لي فالور اللي غادي يكونوا عندنا الاخوان غادي نشوفوا من ليكزارسيس اش عطينا 180 تي تي سي و30 درهم تي في. يعني عطينا لينا محسوبه، يعني تي تي سي هو 180 عفوا هنا درت 180 تي في هي 30 درهم. يعني الا خدينا هذه 180 ناقص 130 غتعطينا هنايا 150. هذه هي شارج ابي اللي غتكون عندنا هنايا. دابا وصلنا لوبيراسيون 3 اللي عطينا هنا. قال لك كوميسيون دو ا ان ريبريزونطون مونطون 3000. يعني كوميسيون شنو هما لي كوميسيون؟ هما الفوائد. يعني لي كوميسيون دي كيكونوا على لي كوميسيون او بيرسونيل. يعني بالنسبه لينا هادو قليل فين كيتحطوا لينا في الناسيونال، ولكن نعقلوا عليهم مربنا يتحطوا عندنا هنايا. لي كوميسيون دي يعني دائما اش كيكونوا عندنا عقلوا عليهم هما لي كوميسيون، يعني الفائده ديال الخدامه. يعني غادي يكونوا عندنا هنا لي كوميسيون كيكونوا دائما او بيرسونيل، وهنا غادي يكونوا عندنا لي شارج سوسيال ا بي. يعني غادي نخلصهم. شكون اللي غتخلصهم؟ اللي غادي تخلصهم هي لونتربريز. هنا هادو كيكونوا واش فيهم تي في كيكونوا اكزونوري من تي في. يعني غتكون 3000 عندنا هنا، وهنا غتكون عندنا 3000. داكوغ هنا نسيت لي كونط اللي عندنا هنايا. واحد هنا 44 58
هنا 44 جوج 27. لي كوميسيون كيكونوا 61 7 1 4 هنا 4 4 4 7. هادي غتكون عندنا لي شارج سوسيال ا بي. نجيو من وراء عندنا هنا قالك لي شارج سوسيال. شنو هما لي شارج سوسيال اللي كنعرفو؟ هما مثلا سنسيس سيمير، هما هادو لي شارج سوسيال اللي كيكونوا على لونتربريز. قالك غولاتيف ا سي كوميسيون المونطون ديالها 462. يعني هادي عندها ان سول اكريتور سي اللي غتبقى تتعاود عندنا دائما اللي غادي يكونوا هنايا لي شارج سوسيال. هنا غادي يكونوا عندنا في لي كونت شارج سوسيال ا بي، يعني خاصنا نخلصهم. راهم بحال هادو، راه غير هادو لي كوميسيون دو وهادو لي شارج سوسيال، يعني كيدخلوا عندنا مع علاقه مع لي بيرسونيل ديالنا. هنا لي كونت غادي تلقاو هنا 61 74 وهادي 44 47. لي مونطون اللي غادي يكونوا عاطين هنا هادي 462 هادي 462. هيا سالينا معاه. دابا اش يبقى خاصنا نشوف سالينا هادي. غنشوفو قال لك لويي دو ديسمبر اون 2013 ا بي المونطون ديالها 1600. دابا خاصنا نلاحظوا مزيان الفرق ما بينه وبين اللويي اللي كنا خلصنا ديك المره. هادي كنا عطينا فيها التسبيق، ولكن هادي خاصنا نخلصوا واحد الكرا ا بي، يعني باقي كيتسنى خاصنا نخلصوه. يعني هنايا كنعرفوا حنا واحد المثال سابق كيقول لك راه دائما مول الكرا كيتسنى. علاش؟ لحقاش بالنسبه ليا دات، يعني ليكريتور ديال لويي دائما ملي كتكون شارج كيكونوا عندنا دات بالنسبه لونتربريز. غادي نجيو هنايا وغادي يكونوا عندنا ملي كيكونوا عندنا شارج كيكونوا لوكاسيون اي شارج لوكاتيف. وهنايا غادي يكون ديت. علاش؟ يعني مول الكرا كيتسال، يعني لدينا ليا ديت غاتاشي لمن اوتر الكريونس. لا فالور ديال هاد الكرا شحال هي 1600 وهنا عندنا 1600. لي كونط غادي يكون 61 31 يعني لي شارج هنا 44 87. كملنا هادي في الكا ديال الوي اللي كيكون في لاني ان. عندنا هنا باقي كيتسنى مول الكرا ولكن ما كيكونش عندنا افونس. نردو البال مزيان افونس باش غادي نفرقوا بيناتهم. الاخر كيكون عنده البيريود كيقول من الى، يعني الون يعني غتبدا من عندنا من واحد لادات وغادي نخرجوا في واحد لادات. اما هذا لا. قال لك هنايا الاخر السيس قال لك سويت ان كونترول فيسكال كونسيرنون لي زامبو ديريكت. يعني شنو كونترول فيسكال؟ هو واحد المراقب كيجي من دار الضريبه على قبلاش على قبل لي زامبو الضرائب اللي خاطنا نخلصوها. الفو ساتان اون نوتيفيكاسيون دان مونطون 4000، يعني جاتنا واحد الضريبه باش خاصنا نخلصوها دار الضريبه على قبل شي امبو. يعني هنايا هادي اش غادي يكون عندنا دائما امبو اي تاكس ديريكت. وهنا غادي يكون عندنا ايتا امبو اي تاكس ابي، يعني خاصنا نخلصوه. لي كونت ديالها غتكون هادي 61 61 44 57. لي مونطون غتكون عندنا هنا 4000 وهنا غتكون عندنا 4000. حتى هنا اخوان شفنا الحالات كاملين اللي قدروا يتحطوا لينا فاش في شارج ابي. يعني هاد التمرين كامل اللي اكزرسيس علاش كيهضر لينا على لي شارج ابي. دابا اش يبقى لينا؟ نشوفوا التمرين واحد اخر لي برودوي ا ريسيفوار احتماليه اللي قدروا يحطوا لينا فيهم. Et merci, نشوفوا البروشين فيديو ان شاء الله. et merci pour les économies.